Agenda santé. اهم المواعيد الطبية والعلمية لاطبائنا التوانسه، هذا اللي باش تسمعوه حصريا على راديو الحياة FM في Agenda santé. L'Association tunisienne de chirurgie organise le troisième congrès national نهار 10، 11، 12 مارس 2022 بمدينة الثقافة بتونس العاصمة. الجمعية التونسية لجراحة الفتق. هذا وين تنجموا تلقاو أكثر التفاصيل على ال page officielle فيسبوك لراديو الحياة FM، إذاعة القيروان للصحة. L'inscription و les dates هذا وأكثر تلقاو ليها نتاعو. نعاود نذكركم، هذا فيما يخص الجمعية التونسية لجراحة الفتق organise son troisième congrès national le 10، le 11، le 12 مارس 2022 بمدينة الثقافة بتونس. كانت هذه Agenda santé بالنسبة لليوم. Agenda santé.